السلام عليكم. زيغو فينا. السي فريد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كي داير السي فريد؟ بخير؟ السلام عليكم. صباح الحمد لله. كلشي مزيان؟ ياك ما جيناك في الوقيته د العشاء تعشيتي واقيلا؟ لصقتوا فيا الموتيف البارح خليتوني ما رقدتش. ايوا كيشتي حنا رقدنا حتى حنا ما رقدناش. دعيناكم الى الله. ياك اخ السي فريد. انا الخمسه كنت برا. ايوا حتى حنا غا عيطنا لك اليوم. حنا عيطنا لك اليوم السي فريد وما بغيناش نتعطلوا معك، ولكن بغينا نسمعوا هذا الصوت الجميل. اسمع نقول لك. نعم سيدي. انا راح نسمح فيكم كاع نقول لكم السلام وتبقاو على خير. الله كريم. هكذا باش ما تقولوليش راك شديتنا ثاني. واش انت السي انت معيطين لك من روسيا من الجزائر من الهند، قالوا لك البارح درنا حاله وتقول لي اليوم ما سي بيان كي درنا حاله البارح. وما درناش حاله ما يجوش لك كيما اليوم ومازالوا لي صحات. شوف يا بني انا قلتها لك. الو وي تسمعوك السي فريد تفضل. انا حسب انا حبيت شوف بون سي عبد الصمد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. راك صافا؟ تبان لي فرحان اليوم. الحمد لله. حنا فرحانين اليوم. شتك قبيله تهضر بالطاليانيه ما فهمتش تقول طالياني هذا. نو بارلاتو ايطاليانو هذا. مليح. ايو بارلو مانو كابيسكو مولتو. اوكي allora io parlo italiano. Io parlo italiano. Io sono sardo. sardo. va bene. بون اولا واحد السيد طلب مني، هو من مغنيه السي هشام. هذا السيد يتابعك بزاف واسمه مهديد، قال لي الا طلعت في اللايف سلم عليهم، راه يتابع فيكم دائما. مرحبا بسلامو. هذا من الحدود الجزائريه، مغنيه قرب المغرب، واتابعكم دائما. مرحبا بسلامو. قال لك ديرنا كوكو، قال لك قول لي كوكو يا مهديد. كوكو يا مهديد من مغنيه. فوالا. باش ما نطولوش بزاف. السي عبد الصمد تكلمت قبيله على السي بي ال. وي وما شاء الله درت لنا توب اكسترا. بارك الله فيك. وفيك بارك. ما حقيقه تقال كان حاجه وحده نزيد نضيفها يعني. مرحبا. الانستالاسيون الكتريك كي تكون فيتوست، يعني لي زانستالاسيون القدام ولو كانت الدار جديده كما راه قلت انت قبيله، لي زانستالاسيون القدام الكري دي بارازيت. فوالا دي بارازيت. فوالا هادو لو مو اللي مبغيش يخرج لي قبيله لي بارازيت. انا كتبته لك انت ما ديتاش فيه ما بقيت دي بارازيت. لازم لو كورون بورتي اون لين يكون بيان اجونسي كما قلت. فوالا اذا كان بيان اجونسي افيك لي كوب سيركوي كيل فو يكري با دو بارازيت. ها وحده. ثانيا كما قلت انت لي سي بي ال 600 دونسيان جينيراسيون، ماشي بالضروره يكونوا جدد، كانوا جدد ولكن اونسيان جينيراسيون. راك قلت بالنسبه لي كوندو لي كوندونساتور. اذا السيد هذايا يديهم عند تكنيسيان، ربما انت كنت راح تقولها ونسيتها، يديهم عند تكنيسيان يفيريفي له لي كوندونساتور اسكي سون با ليجيرمون غونفلي. انت على بالك بلي تغونفلاو ليجيرمون او دوسو ويديروا سكون ابل اون فيبراسيون. ميم واخا ما يكونوش مغونفلين كيكونوا هما لا كيكونوا سي فيريفي. فوالا حتى عندهم كنديروا واحد تيستور ديال الكوندونساتور. وانا نبينوا لك دابا في اليوتيوب في اللايف. ماتريكس يونيفرسال يقدر يديرها. فوالا ماتريكس يونيفرسال معروف. اوكي معروف. كتكون هذيك كتميزيري بها الكوندونساتور. بيان سور لونتري سورتي. فوالا الميكروفاراد وكتشوف المونتاج واش هو هذاك ولا ماشي هو هذاك. فوالا اسكي فا ريغولي لونتري تاع الكورون التيرناتيف اون كورون كونتينيو باش يشوف لا سورتي. ما علينا. ثم اخر سوليوشن سي عبد الصمد باش ربما يستافدوا منها الناس. كونت اون برانش لو سي بي ال سور اون مولتي بريز ابار لو في من غير القضيه تاع لا بريز لا كانت خشينه غليظه ولا اخر رقيق ça crée des vibrations. دائما نحاولوا كي ناخذوا لا مولتي بريز الا كان فيها مثلا 4 امبلاسمون ولا 5 امبلاسمون راح نسيو l'emplacement le premier emplacement فيها، يعني soit le premier soit le dernier pas au milieu. ما نديروش في le milieu تاع le multiprise.
اون بليس عاوتاني سيميو دابا بالنسبه في السي بي ال تاخذ السي بي ال اللي كتبرونشا ديريكتومون هي كيخرج منها هي ضو وعاد كتبرونشي في الرالونج صافا. اللي حبيت نقول بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الامكانيه يعني لا رالونج راك تسمعني؟ وي كنسمعوك. لا كنسمعوك السي فريد. لا رالونج هذه il faut toujours placer le CPL en fin de rallonge ou là en début de rallonge mais pas au milieu. لان القضيه راك شرت ليها قبل انت راك قلت لو كان يكونوا عندك 4 à 5 بريز لازم لك ان كوب سيركوي. دونك هادشي راه في اش كيقولوا ليه في ديال فرنسا لي ريغلومون ديال ما يهمش ولكن هذا الشيء حقيقي. مي نتايا كي ديري مولتي بريز تو راجوتي plusieurs circuits en fait. عندنا ما يسمى بالدارة الكهربائية le circuit électrique وتضيف له d'autres circuits. Bon هذا c'est pour ça qu'on met le CPL en bout ما نديروش au milieu. واخر solution الى حتى حاجة ما نجحت كان une solution miracle. Le CPL تاعنا نديروه une prise avec une borne de terre. نحوسوا على في الدار وين عندنا لا بريز اللي فيها لا borne de terre. هذوك اللي فيهم ثلاثه تريفازي. لا عرفت نورمالمون فوالا بالنسبه لينا حنا في المغرب عم يديروا وحده شوف ولو في المغرب سي انديسبونسابل برا لان الا بيرمي دابيتي الا ما عندكش ميزالاتير نورمالمون نعطيهم. سي عبد الصمد سامحني ربما جو مسوي مال اكسبليكي ربما ما شرحتلكش مليح. اوكي لي بورن دو تير يعني les prises avec borne de terre ce sont des prises اللي فيهم هذيك 3 بروش ما كاينينش في الدار كامل ما نديروش في الدار كامل راح يكونوا مثلا وحده في لا كويزين وحده وين كان ماشي لافي ماشي كاملين تاع الدار جو بونس نو. وي نورمالمون هي كتكون في الانستالاسيون فاش كندوزو الانستالاسيون كتكون تدوز في الدار كامله ماشي ولا بد في بلاصه. لا ولكن كامل لي بريز يكونوا فيهم وي سي نورم هذا لي نورم اوروبيون سي لي نورم. حنا هذا السيد اللي عنده سي بي ال هو في دارو ما نعرف شنو عنده يجرب في اون بريز اللي عندها لا بورن دو تير اذا كانت عنده وحده ولا او يجربها ايون. وهذا موضوع اخر كملناه. ابخي بالنسبه يافي كوا يافي قضيه تاع لو مودام راك تكلمت على لو ريبيتور bien entendu يدير لك des interférences مع الانسان. le modem en lui-même déjà عندك plusieurs emplacements وين يحطوا est-ce qu'il a essayé de le placer en hauteur éviter les espaces confinés يعني ما يديرش داخل ان بوفي زعما واحد صندوق هكذا ويحطوا الفوق عنده دي باروا دي كلوازون هذا يبعد عليه. le modem يكون الفوق ماشي لتحت. éviter la proximité des appareils électriques exemple les micro-ondes. الميكرووند وي يكون قدام ميكرووند يكون قدام اون سورس تاع ايفي مانيتيك فوالا. دونك هادو كامل اوتون دو تروك اللي الانسان ينتبه وين يحط لاخر تاعو. نوبليون با سي ان موديم 4 جي كيما التليفون معرض لي انترفيرونس ومن بعد كيما راك قلت اون ديرني لو يخرج نونتان فوالا. هذه لا سوليوشن اللي عنده ويخير الموديم كي يحكمو الا عنده لو ميم ريزو مثلا عنده هذا لو موديم 4 جي عنده تليفون في لو ميم ريزو يحكم له التليفون ويدور به في الدار. ما ننساوش باللي لا 4 جي سي لو سيستيم سيلولار وحنا على بالنا بلي لي سيلول كاين اون سيلول تحكم فيها وكاين اون سيلول ما تحكمش فيها مليح. تو ديبون دو لونتين اللي راه تبعث لك فهمتني. سي بور سا كون ابل لو سيستيم سيلولار. دونك الانسان بالتليفون بورتابل افون لو موديم يتجول في البيت وبالتليفون تاعو يحوس لو ميور اندروا بور ان ريزو وباش يلقى لو ميور اندروا بور لو ريزو واش يدير ان اوتيليتير في التليفون تاعو انبرف اون ابليكاسيون كي سابيل انبرف ولا سبيد تيست اي خفيفه فيها 3 4 ميجا ويحطها ويتجول في البيت ومن بعد يقيس لا كونيكسيون ويفي تاعو اللي عنده تما افيك سا كارت ولا يركب لا كارت اللي راهي في المودام يديرها في التليفون وهكذا يقدر يديتيرمينا افيك بريسيزيون لو ميور اندروا في الدار وين عنده لا كونيكسيون مليحه. سي اس مومون لا اللي يقدر يبلاسي لو مودام تاعو. بون هذا واش كان عندي نقول. اوكي اون بليس عاوتاني نعم بالنسبه للشانيل تاعي خصها تبدل على اساس الا كان فوالا كان عنده ان اوتيليتير واسمو لو رادار ويشوف لوكيباسيون دي كانو جينيرالمون سي صامد
نقدر نعطيها لك من الان. جينيرالمون لي كانو اوتوماتيك سي لو كانو 11 دي 6. حنا نديرو في لو 3. انا بالتجربه كون جو في فيغ ان ديباناج نلقى دائما لي كانو 3. je parle bien de la bande de 2,4 نتكلموا على 2,4 لا بوند 3 فهمتني. وكاين بعد كالكو ريغلاج يديرون في المودم تاعو بور بوستي لا كونيكسيون اوسي اون بو ديبريدي. وكاين اون ديرني ريكور لازم يبدل له دي ان اس، يدير له دي ان اس 888 ولا يبدل له دي ان اس. كاين 4 دي ان اس فورميدابل في العالم. كاين لي زادريس اللي حاب نعطيهم لهم. Ce sont des adresses DNS fluides ما يحبسولكش الاخر. اذا كان داير دي ان اس تاع جوجل، دي ان اس جوجل يفريني ان بو لا كونيكسيون. دونك يا هو 888 هو 888 جوستومون 888 هذا هو ايفيتي. كاين دوطخ دي ان اس ملاح سون غراتوي كاين 4. المهم هذا اللي كان عندنا ما نقولوا. اخر شيء سي صامد نشد فيك شويه كما هشام وقالها لي قبيله اون بريفي. كتب لي ام بي، كتب لي بريفي قال لي احكم فيه. راك سمعت سي هشام؟ اييه راني نبيع الماتش. هذاك الشيء اللي بان لي عندك والله ما قال والو مسكين. شوف جاتو لي بوكي تاع الورد من العالم كامل اليوم يا ديني، من الروس جاو يحاميو عليه. ما سمعتش قبيل. وي سي المهم اسكو جي دي هي انا هو بالنسبه لاوروبا ضرة نافعه سي بون. الحمد لله الحمد لله. فوالا نورمالمون مني هي عاوتاني كاين واحد المعنى ولكن ما ياخذوش الناس بسخريه ولا شي حاجه. اذا اتتك ندمتي من ناقصين فتلك شهادتهم باني كامل. نعم الحمد لله. احنا نحبوا غير الخير على كل حال. اخر شيء بالنسبه للسي سي كام سي عبد الصمد. سي سي كام جاوب واحد بعد واحد. عبدو قال لك اعطينا السي فريد لي بون دي ان اس. نعطيهم لهم جو لي زيكريغ على لا ولا غنعطي لهم. اوكي نعطي لهم ان شاء الله. نكمل الاخر. اوكي الوغ سي كام سمحوا لي. وي كنا نتكلموا على سي كام سي باسكو راني في لا تيلي، راني داير في التلفزيون، راني داير في هذا. بالنسبه واحد الانسان قبيله تكلم على تلفزيون وعطاو له لابليكاسيون جاو صطالوها باليو اس بي. قالوا لا بروشين فوا ادخل اوليو دير هكذا ادخل ابتويد. هذا ابتويد في بلاصه جوجل بلاي ستور. سي ان ستور مفتوح اسمه ابتويد. ابتويد فوالا باش الانسان يعرفه. سي عبد الصمد سي كام تاعك اون لوكال؟ J'ai pas compris. Les CC-cam تاعك c'est des locaux, c'est des locales, c'est des cartes locales. Oui, normalement, oui. Normalement, donc mais il y a des choses. نعم. donc c'est en local. alors لا بغيت نحبس عليك شي حاجه لا بغيت نتلقى ماشي مشكل. نعم نحبس عليك اذا عمل البوكي ما فهمتيني. نحبس اذا داكور. وبديت تعطي شويه لي سي سي كام تاعك ولا والو؟ نو باز اونكور. دابا انا حنت بالنسبه دابا انا باقي عندي سي سي كام العادي ديالي واللي حاطو، الاخر باقي شوي بريفي، باقي اون نيغوسياسيون افيك لا سورس ديالي. فوالا لان خاصني نورمالمون مدينا ندير انايا واحد البرودوي خاصني في الشهر نحط نورمالمون تخلص واحد جي كومبري تحط غارونتي. فوالا كتحط نورمالمون الى انايا ان ديفو دو غارونتي. فوالا انا اما جيت انا حطيت وما عنديش انايا واحد روندمون ولا ما عنديش بيان سور ما عنديش الرباح اللي غادي نخدم به. لازم تجي المارشي السي. فوالا سي سا. نورمالمون لا سوليسيون تيكزيست يعني كاينه خدامه المسائل كاملين. غير دابا انايا خاصني دابا نيطا د نيغوسياسيون افيك هذا السورس. بالنسبه مون سيرفر اللي خدام فوالا خدام فيه كلشي.
ما عدا كانال بلس. حيدت انا كانال بلس دابا. لا حيدتها، ولكن نورمال علاش ماشي كومبري. هي موجوده، هي خدامه، ما كاينش بغيت نديرها حتى من دابا نديرها، ولكن خاصني ندير انا ليتود مارشي كيما قلتي كومسا باش نعرف انايا شحال نورمالمون شحال خصني نبيع انايا في الشهر. بيان سور اوكي باش نعطي انايا هذاك الثمن نعطيه للسيد، لانه غادي يدير معايا مونسيوال، صافي خاصني نخلص كل شهر وشهر ونافونس، يعني كنخلص شهر دافونس، يعني نخلص دابا خاصني نخلص الشهر الجاي. هذا كنخلص دابا على حساب هذا الشهر هاكو. الور دابا انا بلا سوليسيون، لا سوليسيون موجوده غادير، يعني موجوده وخدمتها ودرتها في السيرفر، المسائل كلشي الامور كلها واضحه، ما كاين فيها حتى شي مشكل. اوكي الور ملي دابا انا عندي السورس ديالي ونيطا نيغوسياسيون، غادي ندير انايا ليتيد اللي غادي يمكن لي بشحال غادي يمكن لي نبيع فون فهمتي. نورمالمون غادي تكون واحد اكسبسيون ديال شي ناس. اوكي السياسه فوالا راه نورمالمون غادي نقولوا فوالا كاين شي حوايج فوالا ما يمكنش توصل للسيت تقول زعما شكون وهذا، يبقى داك الشيء سكري لان في بارتي من صافي بارتي دو بيزنس. بالنسبه ل tu penses pas passer en GCAM MGCAM بص انا لا درتو في MGCAM نورمالمون نديرو في جي بوكس. انا سي ميولي انا كاع نديرو في جي بوكس. علاه ما ديرهاش وتهنى. كاين جي بوكس لان جي كام سي ان بو لان الجي بوكس السيد اللي غادي ياخذو خاصو حتى هو نو اي بي، وخاصك تمشي ديبلاص عنده ولا يجيب لك الريسيبتور وتحل ليه المسائل البور ديالو دير لي دي ان اس ديالو كومسا. هذه الخدمه الاولى اللي كنا كنخدموا بها. ماشي افضل؟ بالنسبه لي هي تكون متعبه ولكن تكون بلي سيكوريزي فوالا. اون ام جي كام ام جي كام علاش خدمت بيه تا ام جي كام تا هو كنخدم به، غير هو المشكل ديالو شنو هو؟ هما لي دوني. بالعكس منين ندير ام جي كام هي فين تنوض الروينه ديال بصح فهمتيني. يعني ام جي كام غادي يولي بحال عنده لوكال وهادو هما فهمتيني. الور لازم تاخذ البواطه وتفيرويها. الور خاص ماشي دابا راه نورمالمون على من تفيريو على الخرباق، لان داك الخرباق الا مشى تاخذ هذيك الكاش ديالك ومسائل وحطو غادي يقول لك انا عندي لا سوليسيون. صح راه ملي ما كتلقى مشكل معاه، ما كتلقاش معاه مشكل مع واحد اللي فاهم وداك الشيء. انا هذاك درت تحدي، انا خلي راه هشام عارفه، انا درت هذه درت تحدي. قلت لهشام كان بليس انا غادي كاين كانال يعني انا قلت لك انا بليس نجيبو. دويت ليه هو كان في الخدمه، راه ما كراش شكون سد هذاك النهار وجاب حالته. هي السي فريد، حنا كنا باغيين كنا باغيين نعرفوا واش سي بوسيبل الكانال سات تكون في سي كام ولا لا. هذا هو التحدي اللي كنا بغينا نعرفوا. فهمتي تحدي مي افيكتيفمون هذه القضيه كاينه مي ليكزيست كاين بعض الناس اللي ما مخليناش تكون في سي كام، هذا هو اللي كاين فهمتي. باش صح برا راهي كاينه، برا كاينه في بعض الجروبات كاينه برا، حتى بعض الجروبات الدراري كيبارطاجيو يعني لا كاينه برا وكاين اللي الابونمون يتباعوا عادي. وكانال سات كانال بلس لا هو يكون وقيلا كتهضر على سي تي في ولا سكريبت. ما هضرلكش على السكريبت، ما كاينش سي سي كام بي ام جي كام يتباعوا. كاين عبد الصمد كاين اوريشير اوريفوندر في الجروب. عبد الصمد راه شحال مره الدراري بارطاجاو السي سي كام خدام الكانال سات. لا كاين شوف كاين غير بيرسونيل والريفونت والريشير، كاين اللي الاخرين فوالا اللي بون فوالا وانا كاين شي حوايج كيما قلت لك انا خديت تحدي. فهمتك والله. والحمد هذا واحد حب يفهم عليك، قلت له والله غير نديرها بالخساره.
يبان ديرنا 3 زابونمون نشريوهم حنا عليك باش تبان بينهم وخلاص وحبز من بعد. لا ما تخسرش. كان لا شوف بارك الله فيك. شوف كان تحدي راه المشكل ماشي في الكارطه، راه الكارطه عندي شي كومبري ديال القناه موجوده وعندي حتى البوكس الاخر ديالو هذاك الكحل عندي البوكس ديالو. الو ما عنديش مشكل انا في اللوكال، عندي المشكل في لا كونفيغوراسيون باش هذيك لاكارت نولي نقراها. الى وصلت لا ميثود باش نقرا لاكارت صافي دير بانني راه لاكارت نولي بارطاجيها. ملي بارطاجيها صافي دير غادي نمشي عند واحد اخر ونبارطاجي معاه هذيك لاكارت ديالو وغادا تبقى غادا بحال هكا. الوغ هنا غادي نبداو نتحدثوا على شي حوايج اخرين، نبداو ندخلوا في لا سيكوريتي ديال لي دوني ما يبقاوش يبانوا لي دوني. الوغ لي ريسيبتور سيبلي شكون هما لي ريسيبتور سيبلي؟ يكون هذا يكون هذا فينا نخدموها عندنا نخدموها. الوغ باش ما نقولوش بان هذوك الناس كيتلعبوا بك، راه كيتلعبوا بينا دابا. على هذه شوف على هذه لي اون فرانس كاين دي جروب اسمهم دي جروب فيرمي. فوالا هما هادو جروب فيرمي سي كامغي تاعهم والله ما تدخل انت فهمت جامي ولا ما تقدر تدخل في الفورم ديسكوتي بصح لو جروب اون لوي ميم جامي سي ان جروب فيرمي يكون فيه 20 بيرسون 25 بيرسون جروب فيرمي. هذا كنا دايرينه شحال هذا فاش كانت عندنا الكارطه كنا نخدموا كنا بحال هكا جروب فيرمي كنا جامعين مسائل. هذا ولا سي صامد هذا هو لو فري شيرينغ على بالك سي لو فري شيرينغ. انا لو شيرينغ سا فيدير كوا بارطاج. الو بارطاج سا فيدير شنو هو تو شير بارطاجي. لا بغيت المعنى علاش كنديروا راه قلت هذاك النهار هشام الفرجه التشاركيه وليس الفرجه المجانيه. كاين فرق ما بين الفرجه التشاركيه والفرجه المجانيه. المجانيه هو كتمشي كتفرج فري تو اير زعما ديال الاذاعه العاديه هذا كتسمى المجانيه. الور بالنسبه لهذاك التشاركيه صافي دير انا اش عندي كانال بليس وانت عندك موفي ستار فوالا نتبادل انا وياك انت تعطيني موفي ستار وانا نعطيك هذه كتسمى تشاركيه. هكذا بدا نورمال بحال هكا بدا وكان كل واحد ديالو بحال هكا. هذه اللي كانت بدات في استون بكري ولكن استون كان كيخدم لاكارت ديريكت كانت ولكن من بعد تخرج لي كونيكسيون انترنت وبارطاجي سور اورديناتور كان فيه هذاك الكابل الفلاش ديالو كان فيه كابل ريزو هكذا كنت بارطاجي من الاورديناتور. كانوا دي لوجيسيال كاين بارطاجون بهم. مي بالنسبه انا هذا ما خدمتش بها. انا خدمت ب 1600 جولد فيزيو 1600 خدمت بالاوريون خدمت بسيربريز والايماكس ماكس 5400 وي ايوا خدمت به ولا هذاك اللي كان فيه بارطاج ثاني وي هذاك كان خدام فيه جي بوكس ياسر مهم. انا كنت خدام به ثاني واحد الوقت وكان هو الطوب اكزاكتومون. سي فريد عندي اون كيستيون واش كان عندك ان سيرفور ديالك؟ انايا جامي درت السيرفر تاعي كنت نخدم بالسيرفر تاع الناس زعما لازم تفهمني. انا خدام السيرفر تاع الناس صافي دير السيرفر ديالك هو يدير شو هو يدير السيرفر وانا نوري له هو يحصل. فهمني انا ما فهمت والو دابا. السيرفر عند صاحبي هو يحصل هو يصايب انا نعرف غير نشوف هو حاط رجلي عليا السيرفر مصايب السيرفر ولكن حاطه عند صاحبه. فوالا الا كانت شي حاجه يمشي فيها صاحبه ماشي هو. هذيك في دريم بوكس 800 وي عقلت عليها دريم بوكس 800 اتش دي هذيك هي اللي كان فيها السيرفر. ايوا هي اللي خدمت مليح بلي بريو ياك سي صامد سي كابريو بريو وي فوالا تلك الايام مضت وربما راح تولي نتمنى ونسبه بالنسبه لي فوالا.
والله كنت حاب نقول واحد الكلمه. اكمل سي عبد الصمد، اكمل يا صمد. الكلمه اللي كنت باغي نقولها لوسمو الهشام. نعم. اليوم حبست تويسان في الفوريفر. وي شفت هاد لي كومونتير عندنا في الجروبات، شفت قلنا البارح موسى راه جاي يكسلهم كاع. كيديروا دي ميزاجور كيديروا بالنسبه للاو اس ان. نعم راه غادي ديما هي كانت ديما كدير لنا هذا المشكل حتى في لي كار ديال الغاما، وكانت في كوكو كانوا هاد الجوج كانوا ديما المشاكل فيها، ديما كدير ميزاجور فهمتي. الوغ ملي كدير ميزاجور انت لا كارت خدامه وهي كدير لنا ميزاجور. مي لافونتاج اللي كان في الغاما هو انك عرفتي لا ستركتور ديالها. ملي كتعرف السيستم باش خدامه هاد فوالا لو سيستم، ملي كتعرف السيستم كيفاش خدام صافي دير بقى يدير ميزاجور من هنا حتى لغدا. اوكي انت عارف الكود اللي غادي يتبدل. استنى لا ماشي الكود حتى هو مود تاع الشركه تاع الاو اس ان ما عارفاش الكود اللي غادي يتبدل، لان استنى الالغوريثم كيبقى يتشونجي في الاخر كيعطيني واحد الكود فينال، وهذا الكود فينال هو اللي كيجينيري لي الكود ديال الدايركت كنترول وورد. واش تحوس عليه بالبريت فورس ولا لا ماشي هكا. كاينه طريقه كبيره باش كتوصل ليها. هو نورمالمون ملي كنعطيك الكود انا الكود ديال ارديتو، راه ارديتو الكود ما شحال في 32 وقيله كود ولا مع 16 وقيت عاقل، هذاك الكود كتحطو كيولي جي صافي. يعني شنو ارديتو كتخدم او ام ام كتصيفط الشركه كتصيفط واحد ميزاجور كتصيفط الريسيبتور، هو كيبدا جينيري كيبدا يبدل بحال الفيروس، يعني بحال الفيروس اش كيدير ملي كتصيفط ليه الدواء كيبدا يبدل هو في هذاك لادين ديالو. اوكي بحال الفيروس كيبقى يبدل في هذاك لادين ديالو، ولا نفس القضيه ديال الالغوريثم كيبدا يبدل في هذاك 0 1 1 وداك الشيء كيبقى يبدلهم والاخر كتكون واحد ريزيلتا، وهاد الريزيلتا هي داك الكود، وهذاك الكود الا حطيتيه في اي ريسيبتور كيولي يعطيك الجينيري لك الكودات ديال الدايركت كنترول وورد. الوغ الا مشاو تداروا هما شنو داروا ميزاجور لهذاك نسميوها لا كونتر بالانس. نقدروا نقولوا لا كونتر بالانس، نقدروا نقولوها غير واش كيوقع نورمالمون ملي كيتعرف هذاك الكود صافي دير خرج هذاك الكود اش كيوقع. حد شحال هذه شنو الكود ملي كان كيخرج كان كيولي بيبلي، يعني دايز عند الناس كاملين. الوغ اش كيديروا الوغ كيصيفطوا ميزاجور واحده اخرى ديال الالغوريثم جديده. ملي كيصيفطوا لك الالغوريثم جديده الوغ اوتوماتيكمون اش كيوقع عليك كيولي يتبدل لك عاوتاني الكود، كتولي عندك ايكرون نوار. ملي كتولي عندك ايكرون نوار صافي دير خاصك انت هذاك الكود انت تتقلب عليه. ملي كدير هذاك الجينيراسيون ديال الالغوريثم كتعرف لا ميثود ديالها ديجا انت عندك هذاك لا ستركتور ديال باش كتخدم هي كيخدم هو الارديتو 2. انا عطيتك بار اكزومبل بالنسبه للارديتو فهمتين. الوغ ملي كتجينيري هذاك الالغوريثم كامل كيتسمى البي، كاين واحد برايفت ماستر كي كيتسمى بي ام كا. انا كاين شي حوايج اخرين برايفت ماستر كود فوالا كتعطي هادو كيتعطى من بعد كيولي كيدير جينيرا داك الالغوريثم. ملي الالغوريثم اش كيوقع كيما قلتي كيدير تشونج هذاك الكود كيتشونجو كيعطيني واحد الكود فينال. ولكن كاينه واحد الطريقه طويله باش كيبان لي هادشي كامل، لان داك الشيء بحال واحد استاذ قال لك عطاك واحد المساله خصك تخرجها فيها بزاف ديال الكودات المسائل كيقول لك فوالا هنا نواس المسائل وهذا الشيء، ولكن انت في الاخر خاصك توصل لواحد الريزيلتا اللي عند الاستاذ، ولكن ما كيهمش الطريقه اللي مشيتي منها. قد تكونوا 4 ولا 5 ديال الطرق ولكن في الاخر كتوصل لنفس النتيجه. وهذا ملي كنوصل للنتيجه الاخرى صافي دير بانني هذاك الكارطه ولات كتجينيري لي لي كود هذاك دايركت كنترول وورد كيسموه دي سي دبليو. ملي كتجينيراو هذاك هو الكود فينال. الا تحبست هذاك ما بقاش كيتجينيرا وزيت هذاك الكود ودرتو في البلاصه ديال كونستانت وورد اللي كاينه في الريسيفرات العاديين كتخدم لنا لاشين. ملي كيبدا عاوتاني كيتجينيرا هذاك الكود اوتوماتيكمون نورمالمون ما غاديش يبان لي هذاك الكود عاوتاني. الى بدا يتجينيرا عاوتاني الوغ خاصك تحبس هذاك الكنترول وورد
الى تحبست شي نهار بعد خاطر كيبقاو كيديروا سي ميجاجور هما السيستم ديالهم، ملي كيديروا ميزاج اش كيديروا كيخليو هذاك الداير كونترول كيخليو الكود مستابيليزي. كتجي انت علاش كتلقى واحد النهار كتلقى واحد السوفت كام كيقول لك راه خدامه لي شنو خدامه لي سكاي ديال طاليان، وكيقول لك خدامه لي هذه النورمال خدامه لك هذيك كتشمر شفرات مؤقته. هاد الشفرات المؤقته هما اللي كيخدموهم يخدموا في اي ريسيبتور كوكو سوا بروميير دوزيام جينيراسيون نورمالمون غير تكون فيه هذا الكونترول وورد. فوالا هذا هو باختصار الكلشي. كنت حبيت نقول لك قبيله نسيت على لو سي سي كام. علاش تكلمت لك على الام جي كام؟ باسكو الام جي كام على بالك جامي يطفى وحده لو سيرفور. باغ كونطخ تاع سي سي كام il arrive qu'il reboot tout seul ou كي تحب تزيد un utilisateur il faut toujours redémarrer bien entendu. ou en plus le CCCAM est un peu plus lent que le MGCAM, le CW هذاك. Parce que la clé est stockée en mémoire vive. كي تكون في الام جي كام يكون ان يوتيليزاتور il la récupère direct la mémoire. علاش كتقول دابا انت واش كتقول من ناحيه السيرفر ولا من ناحيه ديال الكليان؟ نهضر لك على لو سي سي كام كليون جوستومون. لو كليون كي ريكوبيري لا كلي كل ما يكون ان يوتيليزاتور باش يريكوبيري لا كلي كي تكون في الام جي كام il la récupère direct sur la mémoire vive, elle est déjà prête. Par contre, le CCCAM, il doit à chaque fois la récupérer qui m'a dit la première fois. Ce qui explique que le CCCAM est un peu plus lent, يعني un peu plus lent que le MGCAM. يعني هذه بالنسبة للناس اللي عندهم تجربة في enfin bon bref احنا اللي يهمنا ديرنا CCCAM وحنا نشريو او اللي يهمنا احنا. لا ابونمون ليا وابونمون لهشام. لا شوف كاين شي حوايج اللي نورمالمون ملي كتوصل لا سوليسيون ملي كتوصل لا سورس راه ما كيبقاش عندك مشكل. فين كيولي عندك مشكل دابا هنا كيولي عندنا الحاجه كيبقى عندك الكابيتال كيبقى الحاجه الماديه. يعني خاصني فاش نبغي نعطي الناس خاصني نورمالمون ملي اوصل الشهر خاصني نفيرسي ليه واحد لاصون. صا جي كومبري فهمناك. الو صا فو بلي لاصون كبيره هذه راك مزيف نورمالمون هو سي كبيره. هذا هو المشكل. الا ما وصلتش انا ديك لاصون وديجا عندي كليان انا خدام من عندي نورمالمون غادي نخلص ما تحبش عليه خصك تولي تخلص من جيبك بيان سور. الو هذا ونحن نعلم ان السي سي كام فري كما قال هشام راه غير هو. انا اخبارك واحد القضيه حتى في السي سي كام ديالي حابس على الناس اللي كيديروا السي سي كام فري. وي الا لقيت السي سي كام واحد اخر دايرو السي سي كام فري كنبلوكيه. وي فهمتك. واحد النهار عقلت يا هشام كانوا الناس عطيتهم نورمالمون واش درت لهم كنا درنا واحد الايامات كنا كنعطيو الناس سي سي كام جوست اللي ما عندوش باش يتفرج الشامبيونز ليغ ولا هذا كنعطيوهم كنقول لهم بحال هكا الدراري كل واحد يعزل رقم من واحد حتى 12 ولا 20 رقم ولا يعزلوا رقم كيف ما بغا يبدا كل واحد واصلين على اسمه. لا ماشي مشكل دابا البروبليم فين كاين دابا بالنسبه لك انت سي فريد غادي تاخذ نمره واحد ياك هشام ياخذ نمره جوج واحد اخر ياخذ ثلاثه انا نخلي له نمره معليش وانت الواعره لا شوف والواعره فاش كيديروا واش كيجي عندك واحد كياخذ لك نمره واحد وكيجي واحد اخر كيقول لك انا خديت بغيت 98 وانت راه باقي كنقول لي شنو هو راه هادشي راه وقع لي انا كنقول لهم الناس ها باش بادي وعاوتاني كياخذ لك هذه ماشي مشكل. قد يكون انسان يلا دخل عاوتاني الجروب وخدا بغى ياخذ نمره ما كيكونش عارف الناس اللي قبل هذه كنفوتوها ماشي مشكل. المشكل واعر واشنو هو السيد اش خدا لي كون هذوك اللي حطيت داير كنت كنقول لهم الدراري 5 مينوت ولا 7 مينوت وغادي نحيدهم من الواتساب. فوالا باش كتحيد هذاك كتولي عندي هذاك سيبريمي بوغتو يعني لينا كاملين. نعم الو اش كيوقع كيجي شي واحد كيدير لا سكرين شوت وكيهز هذوك لي دوني كاملين وكيحطهم في السيرفر وكيديروا في سي سي كام. انا طن درتها والبان لي سير بلاص بان ليا وانا ندوي لهشام قلت لي طن نشوف واحد
واش السيد السيرفور ديالو في ميريكان وكيتفرج في موفي ستار ديال الصبليون؟ وي ما يمكنش. الور دير سيرفور وحطو تما، وكنقول لي خويا راه اش نقول، راه هذاك الشيء نحبس كلشي، سير بلاص حبس كلشي. اي واحد عاوتاني كنلقى في شي حوايج كنحبس عليه. فوالا هذا هو. هنا كتبغي دير شي حوايج زوينين مي بون ما كيخليوش تكمل. بزاف د الحوايج كاينين شي مي بون اش نقول لك. خويا هشام وقيلا عطلنا عليه بزاف. كايشن مسكين اصبح هو يستنى. حنا مستعدين نغادروا الحرب، كاش مشكل. الحرب كاع السي فريد. لا غادي لا هشام ما يدير شونجمون دابا يدخل شي لعابه جداد. يلا حي سيكا. المهم شوف بالنسبه للكونكليزيون هادشي سي كام كيتعتبر نورمالمون كو سوا سي كام اوسكام نيو كام ام جي كام ان كام مسائل فهمتيني كاملين سو سون دي زيميلاتور. يعني ملي كنقولوا ايميلاسيون فوالا يعني كيوهم لك بان لاكارت راه كاينه في الريسيبتور ديالها اوفيسيال. فوالا هذا ملي كنقول لك انا لاكارت كاينه في الريسيبتور صافي دير انا يمكن لي نكذب على كاع لي كارت في العالم. كتقول لي فوالا لاكارت ديالك راه كاينه في الريسيبتور اوريجينال. لو ريسيبتور اوريجينال شحال هذه كانت كتبرونشي لاكارت وخدامه. دابا ولاو كيديروا اسكو ولا باريناج وقيل فوالا كي باريناج فوالا كي لاصقوا لا كارت مع الريسيبتور. صافي دير هي دي دوني كاينين في الريسيبتور وكاينين دي دوني في لا كارت. هذه دارتها كانال بلس اون جوان 2018. لا كانت بدات او اس ان الاولى. كانال بلس داروها في جويي 2018. لا يا ربي دخلتها وقيله ابو ظبي الرياضيه الاولى. حيت ابو ظبي الرياضيه ما عمرها ما كانت في الساتيليت. وبقى غادي الناس غادي في هذا السيستم لانه بقى هذا السيستم هو اللي ان بو سوليد فهمتيني سوليد يعني يمكن لي ريزيستي لهذا الشيء كامل. بون بالنسبه كاين شي حوايج اخرين ممكن وليتي يعني نورمالمون تاخذ هذيك لي دوني اللي كاينين في الريسيبتور وحطيتهم في واحد الايميلاتور سواء اوسكام انكام ولا اي واحد اللي كيقرا لي كارت لي دوني كتعطي لي دوني ديالك كتدفنوا شي لا كارت كيقول لك ديتيكتد تاق انيسياليزي فهمتي. انا ملي كدير لا كارت اي نابورت كيل كارت دابا اللي كاين اللي كان بلوس لي دو اوسكام كتبرونشا كيديتيكتي عليك كيقول لك فوالا كيقول لك فوالا 1 2 3 كلشي مقاد كيقول لك فوالا عطيني خاصني الار اس كود وخاصني البوكس كي وخاصني سي بي او كي. الا عطيتي هاد الثلاثه نورمالمون الا عطيتي هاد الثلاثه صافي دير لا كارت ولات كتقرا. الا ما عندكش هاد الثلاثه حظك في الارقام تقطع الصوت راه لا كارت ما تقراش لك. حتى تقرا لك لا كارت تيسيرشي. هذا هو اللي كاين. خويا هشام اوكي سي بون ساليتو. هشام اوكي سي هشام. نعم السي فريد اسمح لنا. مرحبا الله يودي على الازعاج. لا دارك الله يودي بالعكس راه حنا فرحانين والله الا فرحانين. والله هضرنا بزاف البارح والله لا ما كاين حتى مشكل بالعكس والله الا حنا فرحانين السي فريد الله يودي. حنا نتمناو شي ليله ديال الويكاند او ديك الساعه نشدوا الصحراء ان شاء الله نوي بلونش نوي بلونش فوالا. انا كان عندي بودي كنت حاب ندير شبه اقتراح. تفضل شبه. مرحبا. باش ما نقولوش اقتراح يقول لك هذا اقتحم فقد اقتحم علينا البيت. ما كاين حتى مشكل. لا اقتراح من اي واحد. هذه كاينه واخا ماشي انا اللي خصني نقولها هشام اللي يقولها نورمالمون بالنسبه لاي واحد يمكن يقولوا اي اقتراح يقولوا لان الاقتراحات كتبدا تزاد شحال من حاجه كتزاد. احنا قلنا ولا هشام واش قلت شي حاجه ماشي هذيك؟ لا فوالا اقتراح بسيط قلت يعني لي تشات هادو تاع اللايف وي لو كان مثلا تبقى دير لهم نبقاو مثلا نديرو دي ديسكوسيون سيبلي يعني تختار مثلا نهار تختار موضوع لي ريسيبتور
مقارنه بين سيغتان ريسيبتور باغ اكزومبل، او مثلا يعني تختار مواضيع يكون الحلقه معروفه مسبقا واش نديروا. عرفت علاش؟ راه نورمالمون هادشي اللي كنديروا، غير دابا ما بحثرات كدير. داكور. غير هاد اليومين دار بث مباشر الاجابه على الاسئله، لان نورمالمون ملي ما كتكونش الشامبيونز ليغ، ملي ما كتكونش الشامبيونز ليغ ما كتكونش شي مواضيع اللي يمكننا نديروا. هذيك السيمانه كنا كنديروا مواضيع ديال البث الارضي، كنا درنا سيمانه كامله ديال البث الارضي. نورمالمون هنا كيكون بعض الخطرات كدار بث مباشر الاجابه على الاسئله، يعني اي سؤال، ولكن اي سؤال كيف ما كان انا حسب لي في الموضوع، انا حسب لي تحدوا الموضوع ويطرح السؤال في الموضوع. هشام انت ممكن تجاوب. لا دابا السي فريد، حنا ملي كنديروا البث المباشر للاجابه على الاسئله، فالاسئله كتكون خاصه كل شيء، يعني طريقه الفلاش، عندي مشكل في هذه، عندي مشكل هذه، اي حاجه خاصه بالساتيليت كنجاوبوا عليها ياك. ولكن ملي كيكون الموضوع محدد فالاسئله كتكون خاصه بالموضوع، فهمتني؟ داكور خلاص. ديك الساعه تنكونوا في لو تيتر حددنا الموضوع، لو سوجي اللي غنهضروا عليه شنو هو. خلاص على هذيك بوزيت لك لا كيسيون قبيله، بوزيتها لك انت اللي جاوبتني. فهمتني في الواتساب قلت لك ما هو موضوع اليوم، هضرتي معايا في الواتساب. كتبت انايا ما نعرف شكون اللي جاوبني، كتبت كيلي لو سوجي دوجوردي. وي في الجروب. كتبتيها في الجروب فوالا. ان شاء الله قد يكون مقترح زوين هذا بالنسبه لهشام، تولي دير في الكوميونيتي ديالك، تولي دير اليوم باش بنادم يجي ديريكتومون داخل الوقت البرنامج. علاش السي هشام؟ وي باش الانسان لا المتدخل ولا اللي يعطي الحلول يكون عنده الموضوع في راسو، ولا غاملي لي سوليوشن كيلفو، يكون كما نقولوا عارف موضوعه. وحتى هذاك الانسان اللي راح يكون عندك معه التدخل يفا با بارلي اون اور كما درت انا البارح مثلا ساعتين، يعني الموضوع باين، ولهذا عن طريق الموضوع المحدد يكون التدخل محدد. يعني الانسان ما يبقاش يهضر بزاف باسكو ديجا عندك الامر محدد، يعني ماشي هذا هو. يعني المواضيع المحددة تفيد في التدخلات المحدودة. فوالا باش الانسان، وحتى الانسان يكون عندك ليكسبير كما السي عبد الصمد ولا عارف بلي عنده موضوع كذا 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 اليوم راح يجاوب على كذا كذا كذا، حتى الا كاين جديد هذا الموضوع يقدر يجيب اضافه، يقول لك بالمناسبه اليوم كاين اضافه في كذا في كذا. ولكن صحيح بلا ما تحلوا 100,000 موضوع والناس قاعده. بالنسبه للبارح كان واحد الموضوع محدد ومحطوط مسبقا، كان الموضوع محطوط، ولكن تدخل ديال الموضوع لا ماشي انت، تدخل ديال المهدي ومن بعد دخلتي انت، درتوا لنا جوج مواضيع في حلقه واحده، والموضوع اللي كنا جايين عليه ما هضرناش عليه. سمحونا لا وبالعكس جات زوينه الحمد لله. لا كلشي داز زوين البارح، كلشي كان زوين، الحمد لله كلشي كان زوين. ولكن الناس كاع ما رقدوش، كاع سهروا بالسيف عليهم. كلشي سهر البارح. انا كاين اللي بعثوا لي مش عارفين جابوا التليفون تاعي، بعثوا لي في الواتساب، ما فهمتش منين جابوا الواتساب تاعي. من بعد ما اجوتيناك في الجروب ولا قبل؟ ابري لاجو دو جروب. فوالا هو جابوا النيميرو من الجروب. بنعم لي فانز 100,000 حبه معليش احنا خاوه معليش. فوالا معليش سي با ان سوسي. داكور اوكي. احنا الاحفاد درناهم فين خدمنا. نستناو غير الموت. الله يطول عمرك، الله يطول عمرك السي فهد ان شاء الله. طاعت الله ان شاء الله. اذا واش نقول لك سي هشام، تقدر تسكر علينا كما قال. اوكي سي فريد، شكرا، ميرسي بوكو سي فريد. والله غير الشكر يعود لك. ولكن بقات الله سي فريد بقى لي دي ان اس كيسولوك الناس على الدي ان اس. باش لي زي بالونسي راني كتبتهم ديجا كتبهم ديجا مي بيان سور راهم سور لو تشات. كاينين عطيت 3 دي ان اس بريمير اي سكوندير. فوالا اللي رجع انا ما عرفت حتى الناس كتبوا. لا غير ما شفتيهاش. انا كتبهم دابا عبد الصمد اللي كيدخل معطل كيبان له اللايف معطل، كيرجع لللايف معطل، ما كيشدناش حنا كاينين، فهمتي؟
دونك الى عاود طلع يشوفهم. هذا وين درتهم كي كنا نهضروا انا وصامد. يلا كي يكون وصلوا الهضره اللي هضرنا على الدي ان اس كتلقاه وصل فهمتي. لان اللايف على حساب لا كونيكسيون ديالك. لان يلا كي تانتريغرا اللايف في اليوتيوب دونك ما غيشدوناش اللي ما بداوش معانا فهمتيني. معقوله. فوالا اوكي. شكرا السي فريد. انا بعدا ما شفتهمش ما ديتهاش فيهم. لا شفتهم انا شفتو لو مومون فاش كتبهم شفتو انا شفتو. عامليك شوف جو في لي غوفير. داكور تعرف بلي كاين كاين هادو وكاين اللي قبلهم. الو جو في باردون هشام غادي ان شاء الله غادي تكون شي حوايج اخرين يكونوا عاوتاني ان شاء الله سي سامر ياك ان شاء الله. بالنسبه للسيرفرات تكون شي حوايج اخرين ان شاء الله ولكن غير راك تهضر على السيرفر تاعك عبد الصمد. دابا ملي كنهضر ديما على السيرفر سي كامسا غادير صافا داكور سيرفرات بريفي يعني غادي يوليو شي حوايج اخرين جداد ولكن نتمناو تمشي الامور كيف ما بغيناها سمحنا والهشام راح نتبرعوا باطل. مرحبا شوف احنا وهشام نوليو نسيو. اخبارك اخبار الناس كاملين دابا راه هشام مدريدي وانا بارساوي. قول والله العظيم. انا في الوسط وخاوه انا مرساوي مدريد وبارسا مرساوي. وعادي ما كاين حتى شي مشكل. عجيبه. انا الحمد لله ما كاين حتى مشكل يعني النشاط رابحه البارسا خاسره البارسا. يقولوا لك ميسي يقولوا لك خير من الاخر خير من رونالدو. ما نعرفش قال فيها صاحبي شكون هذا اش يقول هشام قال لك ميسي خير من رونالدو مش عارف علاش. ايوا ماشي هو سا ديبون مي في هاد الاعوام ما نقدرش نقارن مي افون كل واحد كانت عنده لا فالور اجوتي ديالو. فوالا كي نهضر على ميسي نهضر عليه في البارسا مي مع الارجنتين ما يدير والو. مي كي نهضر على رونالدو تلقاه مع الريال تلقاه مع البرتغال تلقاه الى جوي في بزاف ديال لي كلوب ماشي بحال ميسي. دونك لو سي في راه مبدل. سي هشام انا كي بوزيوي لا كيسيون رونالدو ولا ميسي انا انسان صرات لي كيما فوريفر وايكون واسترا ومش عارف واش نجاوب. نقول له كليت البنان نقول لي نقول له كليت تشينا هي كيفاش الليمون كيفاش يقولوا مغاربه ليمون. نقول له كليت البنان كليت الليمون. هذاك هو ميسي ورونالدو. ما تقدرش تقول لي شكون خير البنان ولا الليمون. لا كما قال لك كل واحد عنده واحد المقصد ديالو. وبالنسبه لي انا ميسي ستان دون يعني واحد الهيبه معطيه. ميسي فنان عنده الفن. لا نكمل ياك اوكي هو بحال هكاك من صغره بحال هكاك. بالنسبه لرونالدو طور راسو براسو وهذا هو الفرق. il est plus sportif que joueur. Exactement. وي وشو واحد في 35 ans ولا لو كور ديال واحد عنده 21 صح il est sportif. alors هنا غادي يبان لك بان السيد كيخدم. وهنا هو الفرق. انا كاين شي واحد كتوصل 35 عام راه كيلوا وكيلعب في دي غران كومبيتيسيون يعني في كيلعب تشامبيونز ليغ وكيلعب في ايطالي في جيرونتيس ودير عاوتاني حاجه اخرى عاوتاني. وي حكا هشام اللي دي ناس ما كيتماركاوش ما كيدخلوش عندنا خاصهم يتافيشاو. اوكي سي فريد دوزهم ليا بريفي وانا اللي نافيشيهم. ما كيتافيشاوش ما قلبت عليهم صافي يدوزهم ليا بريفي وانا غنحطهم ستاتي في اليوتيوب في الكوميونيتي ديالي. صح اوكي سي فريد سا مارش. اوكي داكور ميرسي بوكو سي فريد ميرسي دو ريان. تصبحون على خير اخوتي كاملين. الجيري كيقولوا لنا ميرسي بوكو نقولوا دو ريان بوكو. الطليانيه كتقول لي غراتسي كيقول بريغو. غراتسي ميلي بريغو. سلام شكرا جزيلا اخوتي. السلام عليكم. هشام تهلا في راسك. السلام عليكم.
سي فريد وراء هشام كيبغي هادي خوتي. السلام عليكم. السلام عليكم. ميرسي دو نوز افوار اكسبتي. مرحبا سي فريد، تحياتي، شكرا جزيلا. شكرا. شكرا.